في البداية دعوني ألقي عليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن نتكلم في موضوع بحثنا اليوم، أود أن أوضح لكم نبذة مختصرة عن موضوع البحث عن طريق مقدمة بسيطة تشمل العنوان وسلسلة من العناصر المهمة للغاية، وهدفي من ذلك البحث القيم. وبحثنا اليوم بعنوان أحلام اليقظة. وقبل أن نبدأ أعزائي الكرام، لا ننسى الصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أحلام اليقظة ما هي؟ وهل هناك أشخاص مروا بهذه التجربة؟ وهل حقيقة يرى الإنسان أحلام وهو مستيقظ؟ كل هذا وذاك سنعرفه في هذا البحث اليوم، فركزوا معي جيدا. ولمحبي عالم تفسير الأحلام نخبركم أنكم في المكان الصحيح، فإن أعجبكم ما نقدمه لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليأتيكم جديدنا، والإعجاب بالفيديو يكون محفز لنا لنشر المزيد بحول الله تعالى. في بعض الأحيان تحدث للبشر أشياء غريبة، منها مثلا قد تكون جالسا في مكان ما وفجأة تأتي في مخيلتك شخص ما لم تره من مدة طويلة، وبعد لحظات ترى ذلك الشخص يمر من أمامك فتتعجب وتبقى محتار من هذه الظاهرة. فهل كل الناس لهم هذه الميزة؟ السؤال يبقى مطروح، كيف حدث هذا؟ وهل هي رؤية من الله؟ أمر عجيب، أليس كذلك؟ صادفت عدة حالات مثل هذه الحالة، وحدثت لي أنا شخصيا. فما هي هذه الحالة؟ أول محطة ننزل فيها هو الجانب العلمي، وبالضبط أطباء النفس. فماذا قالوا عن هذه الحالة؟ في إجابة لسؤال أحد الأشخاص الذين يعانون من أحلام اليقظة، يقول الطبيب: أحلام اليقظة التي تأتي في شكل أفكار متداخلة ومكثفة وغير مرتبطة في أثناء اليقظة هي ظاهرة طبيعية إلى حد كبير في مراحل الطفولة المتأخرة واليافعة وما بعد البلوغ، وحتى في فترة الشباب. وأحلام اليقظة إذا كانت مزعجة أو مضيعة للوقت أو تخيل بخيال الإنسان وطريقة تفكيره، هنا لا بد أن يحد منها، وهذا ليس بالصعب. أحلام اليقظة لها سمعة سيئة، لكن أطباء الأعصاب يعتبرون ذلك أمرا طبيعيا بل مفيدا. هل تجد صعوبة في أن تجلس وتسترخي دون أن تفكر بشيء؟ هذا جواب الأطباء. السبب في استمرار عقلك في التفكير حتى عندما تحاول أن تبقي ذهنك صافيا هو أن دماغك لا يرتاح أبدا. وعلى العكس من الاعتقاد السائد، فإن أحلام اليقظة هذه يمكن أن تكون مفيدة. هل تفسير الأطباء لهذه الحالة كافي ومفهوم؟ بالعكس، فهو مبهم، ويمكن أنه لم يفهم جيدا لتعلقه بأمور مستقبلية. أخذنا الوجهة إلى الجانب الآخر وهو الجانب الشرعي. لم يتطرق علماء الدين إلى هذه الحالة لعدم وجود أي دليل من الكتاب أو السنة النبوية ينص على ذلك، بل يعتبرون ذلك من الخيال ومن فعل العالم الآخر المجهول، فيتم التطرق إلى الرقية الشرعية. وهناك افتراضات من خلال تجارب بعض المفسرين أن الموضوع متعلق بالقرين، ولا يخفى على الجميع أن القرين من العالم الآخر، وهذا يوافق كلام العلماء. وحتى من الكتاب وفي سورة الجن ورد شيء من هذا القبيل في قوله تعالى: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. الجن يحاول أن يأخذ معلومات من السماء يستغلها السحرة والمشعوذين لإيذاء الناس، وهذا هو الحاصل. ومن الممكن فإن بعض القرناء يعطون معلومات لأصحابهم، وهذا بطرحها في مخيلتهم. لذلك ما قاله علماء الدين صحيح وله علاقة بالعالم الآخر، ولكن
الأمر الذي يكون خطر على أصحاب أحلام اليقظة أنهم عرضة للتعامل دون قصد مع الجن بل دون إرادة. النصيحة موجهة إلى من هم غارقين في هذه الحالة أن يتمسكوا بالأذكار والقرآن، وأن يحاولوا تشتيت تفكيرهم وعدم الاهتمام بهذه الأمور، فلعل ذلك ابتلاء من الله عز وجل. ويبقى طرحنا لموضوع أحلام اليقظة افتراضات فقط، والعلم عند الله. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.